الفرق بين اني عاير حد وافوق حد، ونفهم الكلام ده كويس قوي علشان ما نغلطش الغلطة دي. المعايرة انك تفتكر له غلطة او لحظة ضعف وكل شوية تفكروا بيها علشان تحسسه انك احسن منه. وفي شكل تاني للمعايرة، انك تعمل لحد حاجة كويسة ومن غير ما يقلل منك او يمسك بحاجة كل شوية تعايره بالحاجة اللي عملتها له، وده مش معناه انك بتفوقه، ده معناه انك بتعايره. طيب امتى يجي الوقت اللي تفوق فيه اللي قدامك؟ لما تلاقي حد عملت معاه كل حاجة، اديته كل حاجة، وانت بتيجي على نفسك علشانه ويأذيك، ده تفوقه وتفكره بكل حاجة عملتها وتسيبه وتمشي. او حد يقلل من كل حاجة بتعملها او ما يقدرش اللي بتعمله معاه وبيعتبره واجب عليك، هنا بقى تفوقه وتعرفه انه مش واجب، ده حب واهتمام. تفوقه علشان يفضل معاك، علشان ما تخسروش. في ناس بنفوقها وبنمشي وما بنرجعش تاني، لاننا بنكون خلاص اتأذينا منهم، وفي لحظة اتمحى كل حاجة كويسة عملناها علشانهم. وناس بنفوقهم علشان متمسكين بيهم، مش عايزين نخسرهم. اللي بيعايرك بيوجعك، بس اللي بيفوقك بيخاف يخسرك.